منهل النشاط العلمي للسنة الخامسة ابتدائي، الوحدة الثالثة، الطبيعة، الحصة السادسة، الغابة مصدر للطاقة. هذا موجود في كتاب المنهل في الصفحة 37 و 38. إذن أنشطة تمهيدية. إذن نمهد لدرسنا. ملاحظة وتذكير: الغابة مصدر مهم للطاقة يمثل ثلث استهلاكنا في المغرب. إذن ناقش معطيات الوثائق أعلاه. إذن هنا بطبيعة الحال حنا شفنا سابقا أن الغابة وسط مهم. شفنا في واحد الدرس أهمية الوسط الغابوي، أين تتجلى أهميته. بطبيعة الحال في واحد المجموعة ديال الأمور شفناها في حصة سابقة، ولكن من بين الأمور اللي شفنا بأن الغابة مصدر للطاقة. إذن من الغابة كناخذوا الطاقة، وقلنا بأن شنو كناخذوا من الغابة. كناخذوا الحطب، بحال مثلا هنايا خدينا الخشب، هنا خدينا الحطب في هذه الصورة هذه، والفحم من أجل بطبيعة الحال من أجل إيقاظ النار، ومن أجل أننا بطبيعة الحال لطبخ الطعام كما هو مبين في الصورتين. وقلنا بأن سابقا بأن الغابة هي مصدر رزق. إذن هنا كتبان بأن الغابة مصدر رزق السكان اللي بالمنطقة المجاورة ديال الغابة. إذن السؤال الموالي: بين عواقب الاستغلال المفرط للأشجار الغابة. إذن فاش كنستغلوا الغابة فوق القياس، حنا خصنا دابا كيفاش نوفقوا بين أننا نستغلوا الغابة مزيان في استغلال الفحم والحطب، وأننا نعيشوا من الغابة، ولكن في نفس الوقت ما خصناش نحطموا الغابة، خصنا نحافظوا عليها. إذن غادي نشوفوا في هذه الحصة. إذن قبل من هذا الشيء، قبل ما نطرحوا التساؤل اللي غنشوفوه، إذن غادي نجاوبوا على هذا السؤال: يؤدي الاستغلال المفرط لأشجار الغابة إلى ماذا؟ إلى تحطيم الغابة. طبيعة الحال إلى تحطيم الغابة. وماذا أيضا؟ وإلى انقراض مكوناتها. نعم، وإلى إتلاف مكوناتها. فاش كان نستغلوها بأكثر من القياس بدون خصنا نستغلوا الغابة بشكل معقل، بشكل منظم، بشكل مقنن، باش نحافظوا عليها، وإلا غادي نتلفوا المكونات نتاعها. ويؤدي أيضا إلى ماذا؟ إلى انجراف التربة. وحنا سبقنا شفنا بأن الرعي الجائر، شفنا بأن عدم التشجير، شفنا في حصص سابقة بأن يؤدي إلى انجراف التربة، وهي عمليات ستنتج عنها بعد بضع سنين. دابا الغابة ماشي في نهار غادي تضيع، لا، بعد مدة. فاش كتحطم الغابة كيضيعوا الأشجار، كتقتلع الأشجار، كتتلف المكونات نتاعها، الحيوانات كيغادروها، كتنجرف التربة. بعد سنين شنو كيوقع؟ كتولي المنطقة تتصحر. شنو تتصحر؟ كتولي بحال صحراء. لأن علاش؟ لأن الغابة الأشجار ديال واحد المنطقة إلا بغينا نحاربوها من التصحر خصنا نغرسوها، والغابة من بين المكونات ديال الأرض اللي كتحافظ على التربة، صافي، بأشجارها التي وجذورها، صافي. إذا ننتقل إلى طرح التساؤل ديال هذه الحصة: كيف نوفق بين استغلال الأشجار. إذا نستغلوا الأشجار ماشي مشكل، ولكن نحافظوا على الوسط الغابوي. هذا هو دابا خصنا نحققوا ما يسمى بالتوازن. خصنا نحققوا توازن، أننا نستافدوا من الغابة ولكن ما نضيعوش وما نحطموش الغابة، صافي. لأن هذا هو خصنا نجاوبوا على هذا السؤال في آخر الحصة. إذا ننتقلوا للأنشطة للاستثمار. استخرج بعض النصائح للحفاظ على الوسط الغابوي اعتمادا على معطيات الوثائق. إذا شنو هما النصائح اللي خصنا نطبقوها واللي خصنا نوعيو بها الناس باش نحافظوا على الوسط الغابوي؟ إذا في هذه الحالة هذه الصورة شنو كيبان؟ تشجيع التشجير. خصنا واخا نستغلوا الغابة، ناخذوا منها الحطب، ناخذوا منها الفحم، ناخذوا منها ما يفيد، ولكن خصنا نشجعوا التشجير، صافي.
اذا نغرسوا شجيرات، ولكن في نفس الوقت شنو خصنا نحاربوا نحاربوا رعي الجائر. لان الرعي الجائر ما كيخليش الشجيرات تنمو، ما كيخليش الشجيرات باش تنمو. دونك يعني خصنا نوفقوا بين اننا نديروا نشجعوا التشجير وفي نفس الوقت نحاربوا الرعي الجائر. الرعي خصو يكون مقنن، ما يكونش رعي جائر، خصو يكون منظم. صافي. اذا ننتقل الى الصفحه 830. اذا للحفاظ على الغابه علينا أن يعني فاش كنقتلعوا شي شجره شنو نديروا لها؟ نغرس. جينا للغابه، حيدنا اشجار، خدينا منها الفحم، خدينا منها الخشب، الفحم الى اخره، واستفدنا منها. الحطب خدينا منها الحطب، الشجره دابا كبرات ولات يعني اننا بغينا نستافدوا منها. اذا يمكننا نقتلعوها مزيان ونستافدوا منها، ولكن في نفس الوقت شنو خصنا نديروا؟ نعوضوها. هذا هو اللي كاين، خصنا نعوضوها، تعويض الاشجار المقتلعه. دونك هنا تعويض الاشجار المقتلعه. صافي. وذلك بإعادة غرس الشجيرات. نعم. إذن هذا هو ما يسمى بتشجيع التشجير، غرس الشجيرات. إذا كنغرسوا شجيرات صغيرة عاوتاني كتكبر وتنمو وكتولي أنها عبارة عن يعني مزودة بالخشب، عاوتاني كنقتلعوها وهكذا. إذا هنا غادي نكونوا حققنا وفقنا بين أننا نستافدوا من الوسط الغابوي وفي نفس الوقت نحافظوا عليه. إذن هذا هو المعنى. والحرص على نموها السليم بتفادي ايش؟ الرعي الجائر. الرعي الجائر، لان الرعي الجائر كيمشي دابا الاغنام واش هي غادي تمشي للاشجار اللي شامخه؟ لا، غادي تمشي للشجيرات، والشجيرات خصنا نحافظوا عليها. اذا هنا نتفاداو ما يسمى بالرعي الجائر. صافي. اذا الرعي الجائر لان كثرة الاغنام والماعز يعرقل نموها. إذا دابا فهمنا واحد المعادلة هنا. ناخذ الأشجار الكبيرة الشامخة اللي تحتوي على الخشب والفحم ونستعملوها كمصدر للطاقة ديالنا كإنسان، وفي نفس الوقت نحاربوا الرعي الجائر باش ما يضيع لنا الشجيرات اللي حنا بغيناها في المستقبل باش دير جذور وتحافظ لنا على التربة وتحافظ لنا على ونحافظوا على الوسط الغابوي. إذا ما رأيك في حملات التشجير التي تنجز ببعض المدارس الابتدائية؟ إذا هنا غادي نجاوبوا. بعض المدارس كتكون نادي البيئة مثلا، كل مدرسة مثلا فيها واحد النادي يسمى نادي البيئة، كيقوم بواحد العملية ديال التشجير، حملة داخل المدرسة وخارجها. يقدر يكون غير في الوسط المدرسي ويقدر يكون خارج الوسط المدرسي. إذن هذه الحملات بطبيعة الحال هي حملات مفيدة. نعم، هي حملات مفيدة. مفيدة لماذا؟ تزرع لأنها علاش كما كنزرعوا الشجيرة وغادي تكبر، خصنا نزرعوا في نفوس التلاميذ هاد الأفكار وغادي تكبر. شتي؟ إذن هنا مفيدة لأنها تزرع في نفوس الأطفال. في نفوس الأطفال ماذا تزرع؟ مسؤولية الحفاظ على ماذا؟ المحافظة على البيئة. مسؤولية المحافظة على البيئة. ومحافظة على البيئة وأهمية المساحات الخضراء. كتزرع في نفسهم باش اون فوا يكبروا غادي يعرفوا أهمية الوسط الغابوي والمساحات الخضراء بأكملها. إذا المحافظة على البيئة وأهمية المساحات الخضراء. الغابة كتعتبر من المساحات الخضراء لأن حنا شفنا الأهمية ديال المساحات الخضراء، والغابة نموذج ديال المساحات الخضراء. إذا ننتقل إلى الاستنتاج. للغابة ملخص: للغابة منافع متعددة، فهي مصدر للطاقة. هذا هو العنوان ديال الدرس ديالنا. دونك هي مصدر للطاقة ووسط عيش عدد من الحيوانات، هادشي شفنا في حصص سابقة، والنباتات،
وبينت دراسة علمية أنها تمدنا بكميات مهمة من غاز غاز الأكسجين الأكسجين. لازم هذا الشيء شفنا بأن الغابة تلطف الهواء، نعم تلطف المناخ، تلطف الهواء، بأنها كتمتص ثاني أكسيد الكربون وكتعطينا ثنائي الأكسجين اللي حنا محتاجين له ومفيد. لازم للتنفس. لازم للتنفس ديالنا وديال الحيوانات بجوج. إذا بعض الأراضي الفلاحية مهددة بالتعرية والإتلاف بسبب هشاشة تربتها. إذا بعض الأراضي الفلاحية علاش التربة ديالها هشة يعني قابلة للانجراف، عندها القابلية باش إلا جا شوية د الماء يديها. علاش؟ لأن ما فيهاش شجر. لأن لو كانت يعني كنا كنشجعوا التشجير ما غاديش تكون مهددة باش بالتعرية والإتلاف. التعرية والإتلاف بسبب هشاشة تربتها أو استغلالها المفرط بالرعي الجائر. يعني كتكون مثلا حنا درنا شجيرات باش تكبر، باش الجذور ديال داك الشجيرات غادي تثبت لينا التربة، كيجي الراعي الجائر كيضيع لينا الأشجار، وبالتالي هي الحيوانات كتستافد مزيان، ولكن ماشي غنضيعوا. خصنا نوفقوا بين أننا نرعاو وبين أننا نحافظوا على التربة والوسط الغابوي بالرعي الجائر وقطع الأشجار والحرائق. دونك هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة فيما يخص الغابة مصدر للطاقة.